خير صديقتي عقبال المية إن شاء الله السنة الجاية بتعيدي بظروف أحسن يا رب من هيدي وإلى مزيد ومزيد ومزيد من التقدم لنا كتلة الإحساس الرائع والشكل الجميل والصوت البيخوت والشعر الكيرلي أهم شيء عقبال المية بحبك أنا باريف يا لينا مرحبا يا لولو مرحبا يا بنت العم هي من أرمينيا كمان من يريفان بلادنا الأصلية إن شاء الله هيك كل سنة وانت بخير و happy birthday وتكون سنة حلوة عليك كثير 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 مثلك سلامات وبوسات كتار كتار خليكي هيك كل عام وانت بخير لينا love you عسلامة لينا أنا مهدي من تونس صفاقس نحب نقول لك كل عام وانت حية بخير وان شاء الله بطول عمرك وان شاء الله ديما بصحة جيدة حاب نشكرك باسمي باسم صحابي على الفن اللي تعمل فيه ما تصورش قداش عاونتنا في الأوقات الصعيبة اللي تعدينا بها وكانوا ديما غنيتك هما الحل وخليت زادة من أهداف حياتنا أنه يجي نهار قبله ونعصفه معك متوحشينك برشا هون في تونس وإن شاء الله نعود نراك مريتك في جربة في المهدية برشا حب هاي لينا كل عام وانت حيا بألف خير تشرفت بمعرفتك وتشرفت اني نكون الميك اب ارتست نتاعك في كل مره نجي فيها لتونس ونكون انا نشرف على اطلالتك في حفلاتك الكل نحب نقول لك في الفيديو هذايا كل عام وانت حيه بخير دمتي صديقتي اي لاف يو سو ماتش وبيزو سهام بن عزوز لينا الغاليه كل عام وانت بالف الف الف خير ان شاء الله كل ايامك حلوه وان شاء الله نلتقى عن قريب بحفله كثير كبيره لجوليا تبي بالف خير لنوش هلاو حبيبي كل عام وانت حيا بألف خير ويا رب ان شاء الله تزورنا على قريب كل المحبه وكل الحب وكل الاشواق من تونس من المدينه يلا لينا تيك كير اند وي ويتين فور يو سو سون هابي بيرثدي كل عام وانت بألف خير ينعاد عليكي والنجاح حليفك صوتك الحلو واحساسك اللطيف حقيقي بيستاهل يكون موجود بكل مسارح العالم والوطن العربي أمنيات كثيرة بالإبداع المستمر لينا يا مزيانة جويز انيفرسير عندي ساعة وانا نحاول بأول مرة في حياتي باش نسجل فيديو حبيت نتمنى لك عيد ميلاد سعيد كل عام وانت حيا بخير تسويت بوكو دو بونور بوكو دو سوكسي ديما ناجحة وديما تضحك وديما متألقة حضرت لك كادو يا سيني يضحك عليا حاجة انت ياسر تحبها ونتقابلوا في تونس بونجور يا عم اللوش انا كنت من الفامي وقعدت معي بينو ومامي ان شاء الله نشوفك عن قريب وناكل كل شيء لينا comme je suis plus ta banquière je te souhaite un joyeux anniversaire à ma façon ومن مصر من أم الدنيا أم الدنيا يا أختي
ينعاد عليكي بكل شيء حلو لنوشتي، بالمحبة الدايمة لقلبك، المحبة اللي بتوزعيها، الضحكة الحلوة تبعيتك، الأمل اللي بتعطيه يبقى دايما معك كل العمر يا قلبي. بحبك كتير كتير. أم اللون صاحبة الصوت الحلو والحنون واللي دوما متعودين نسمعه بكل الأوقات، كل سنة وانت سالمة، بتمنى لك سنة خير عليكي، وإن شاء الله اسمك يضلي على أكتر وأكتر، توصلي للمستوى اللي أنت حابة توصلي له. نحن كتير اشتقنا لك واشتقنا كتير لحفلاتك الحلوة، وناطرين كل شي جديد منك أكيد، وناطرين حفلات جديدة كمان. كل سنة وانت سالمة. هاي لينا، من قلبي بتمنى لك عيد سعيد وأيام مليانة حب وفرح ونجاح، وإن شاء الله يضل صوتك ياخدنا لمطارح كلها دفع وحنية، ويبقى حضورك على مسرح الحياة مثل حضورك على المسرح وقت تغني، حضور كله ثقة ورقي وجمال. إن شاء الله العيد بقلبك أعياد عقبال المية. رزان. إن شاء الله العمر الطويل، بتمنى لك كل الخير والسعادة، بحبك كتير نور. كوكو لينا على شوي زاني بسر بالكلافين بتاع دارين سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا جميل. Happy birthday to you يا لينا، إن شاء الله كل عام وانتي حية بخير، وإن شاء الله برشا العقبة 100 سنة يا رب، وإن شاء الله يا ربي برشا سكسيات عام الجاي، برشا دي كونسير إن شاء الله، وبرشا حفلات، وإن شاء الله يتنحى علينا الفيروس كورونا فيروس هذايا والأحزان وكل، وإن شاء الله إن شاء الله كل عام وأنت حي بخير يا لينا. ربي يحفظك إن شاء الله، والعقبة 100 سنة يا رب. بيزو لينا، صديقة طفولتي ومراهقتي والأيام الحلوة والضحكات، كل سنة وانت مصدر فرح لقلوب كتيرة، كل سنة وصوتك رفيق وحدة عالم يمكن ما بتعرفيه، كل سنة وموسيقتك بلسم لجراح ووجع قلوب مهمومة، كل سنة انت مثل ياسمينة الشام جميلة ببساطتك ببياض وطيبة قلبك، قوية وبتتحدى وبتجتاز وما بتخلي شي يوقف بطريقة، كل سنة وانت سالمة حبيبي. Love you. الفنانة الجميلة جدا اللي أنا بيك فان ليها، والله أنا بحب صوتها جدا جدا، لينا شماميان كل سنة وانت طيبة، وقبال 100 سنة وأشوفك يا رب من نجاح لنجاح أكبر، وكل سنة وانت طيبة. جورجيا كل سنة وانت سالمة لوز، هذا الاسم اللي بنادي لك يا وانت بتحبيه، إن شاء الله هاي السنة تكون سنة خير عليك، بحبك بحب كل شيء فيك، بحب شعرك بحب ربك على دعائك، طبعا كلنا بنحب صوتك، إن شاء الله يا رب هاي السنة تحقق لك الأحلام. لينا بنت حارتي كيفك؟ كنا ناطرينك بالصيف، عاملين لك مفاجأة بوزة عربية على بطيخ، بطيخ أحمر، نجح بس بعد 20 محاولة، بس ولا يهمك، شايلين لك حصتك على جنب إن شاء الله بأول فرصة نتلاقى فيها. كل عام وأنت بصحة خير وسعادة دائمة إن شاء الله، كل عام وأنت إنسانة حقيقية، كل عام وأنت صديقة حقيقية، كل عام وأنت فنانة حقيقية، وكل عام ونحن فخورين فيك أكثر. سلام لينا الجميلة، كل سنة وأنت سالمة يا عمري، إن شاء الله عقبال 100 سنة خير وصحة وسلامة، إن شاء الله رب بهي السنة الجديدة تحققي كل شي بتحبي، كل شي بتتمني، وتوصلي لإنجازات أعلى وأعلى. بتمنى يا رب تكوني بألف خير وصحة وسلامة، ونشوفك مرة تانية باسطنبول، نشوف هالوش الحلو، وكل عام أنتي بألف خير يا رب. أنا كتير فخورة أني بشتغل مع فنانة زيك، أنتي جميلة
حساسة، صوت رائع. فخورة جدا اني تعرفت عليك، وانسانة طيبة جدا. جويوز انيفيرسير ما شيري، عيد ميلاد سعيد. جويوز انيفيرسير، هابي بيرثدي. اشتقنا لك كتير، اشتقنا لصوتك الجميل. ان شاء الله تكوني بخير، وان شاء الله تعيش لنا 100 سنة، ان شاء الله العقبة 100 سنة، وان شاء الله نتلاقاو عن قريب ونعملوا حفلات مع بعض. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lena. Lena, في فنانين بتلتقي فيهم وبتحبهم من صوتهم او من فنهم او لسببنا، انت يعني اكيد من هالفنانين الكبار اللي حبيناهم من قبل ما نشوفهم، لكن عندما التقيت فيك يا صديقتي، يا صديقتي المبدعة والرائعة، علمت يومها وبعدها أنني تعرفت على إنسان ولا أجمل، إنسانة ولا أحلى. الإنسان اللي فيك أوسع من كل حدود الدنيا، أوسع من حدود اللغة واللغات التي تتقنينها، أوسع من حدود موسيقى وتراث بلد، وأنت تخطيت كل حدود التراث. لينا كل سنة وانت بألف خير، بحبك كتير، نحبك برشا، نموت عليك. كل عام وانت حية بخير ويوم سعيد، وفي زمن الكورونا عيد ميلاد سعيد. باي، بوسيلي البابا كتير كتير. هاي لينا، بونجور، جويز انيفيرسير. كل عام وانت حية بخير. حبيت اقولك جويز انيفيرسير من بتحديد من البرج العثميني. ان شاء الله كل عام وانت حي بخير. البلاصه هذه جيتها في وقت قصير وحبيتها برشا، هذيك علاش حبيت نقولك جويز انيفيرسير من هون. ان شاء الله ترجع المهدي وتعدي فيها اكثر وقت، ونفرجك في جمال المهدي. نبوسك برشا، كل عام وانت حي بخير، نتمنى لك من كل قلبي اللي مية خفر. باي باي. مساء الخير. طبعا احببت جدا هذه المبادره التي يقوم بها معجبو لينا، وماذا سأتمنى للينا؟ هي لمن لا يعرف، لا تقتصر علاقتنا أنني شاعر وأنها مغنية معروفة، نحن أصدقاء عمر، تمتد علاقتنا إلى سنوات كثيرة. يعني أتمنى لها كل خير الدنيا، أن تظل بهذه الطفولية الهائلة، هذا الشغف الهائل، هذه الثقافة واللماحية التي تشتغل بها وعليها لينا. وأتمنى أن أراها قريبا جدا، وإن شاء الله بشوفك لينا إذا مو بالشام بباريس. ولكم جميعا المحبة كله. شكرا. لينا الصديقة العزيزة كتير اللي جمعتنا دراستنا بالمعهد سوا، وفحوصتنا كانت سوا لأنه أسمعنا قريبة من بعض. لك نعاد عليك بألف خير يا رب، وتضلي متألقة وناجحة، وهيك كل أيامك فرح وسعادة ونجاح، لأن ما بيلبق لك غير هيك. بحبك كتير وبتمنى لك كل شيء حلو بالدنيا. يا لينا يا لينا يا لينا، من نص شوارع بيروت الفاضي بدي أقول لك إن شاء الله يا رب قلبك دايما بضل مليان فرح. كل عام وأنت بخير حبيبة قلبي، بحبك كتير. لينا شماميان، يعني أنا كنت بعرفك بالاسم، وبعرفك من خلال الصوت، بعرفك من خلال كل شيء قدمتي جميل. كنتي ودائما تسعدي هيك أيامي بلحظات خاصة جدا. إن شاء الله كل عيد وانتي بألف خير، والأيام الجاية تكون خير عليك وعلى البلد وعلى كل الحبايب. عيدك طيب يا حبك، بدي يا جحجاح. مرحبا، كيفك يا لينا؟ إن شاء الله يا رب تكوني بألف خير. عم سجل لك هذا الفيديو الصغير من أمام قلعة حلب الصامدة، هذا الموقع اللي جمعني فيكي قبل 12 سنة تحديداً بعام 2008، لما انحظيت بني أحضر حفلة لهي الإنسانة اللي بالصدفة البحتة.
جمعتني فيها ظروف ابدا ما كنت متخيله انه رح نجتمع فيها. بالوقت اللي انا كنت عم بدرس فيه بجامعه دمشق وكنا انا ورفقاتي بنسمع لفيروز، لجوليا، لماجده او حتى لميادة بسليس، ما كنا بنعرف انه في حدا كتير قريب منا، حدنا ما بيفصل عنا يمكن كم متر. هذا الحدا هو ابن اصول مربع الغالي وعم بيقدم من قلبه كل الشغف اللي ممكن يخطر ببالك، وما في عنده سقف لطموحاته وما في عنده سقف لاحلامه. فمن اللحظه اللي سمعت فيها الاسمر اللون للمره الاولى كان واحد من احلامي اني انا احضر حفله لهي الانسانه اللي عم بتقدم المحبه بكل اشكالها وبكل صورها. وبالفعل صارت هاي الحفله وحسدوني رفقاتي، وشو انبسطت بهذا الشغف اللي حسيته من لينا وهذا التماهي اللي حسيته بينك وبين المسرح، وشو انبسطت كمان من تفاعل الجمهور الفظيع الأخاذ معك بهذا اليوم الجميل الغالي جدا على قلبي. بدي اقول لك انه نحن يمكن كبرنا، بدي اقول لك انه نحن يمكن غيرتنا ظروف، يمكن حطينا بمواقف كتير صعبة، بس الغريب والحلو بنفس الوقت انه بالرغم كل هاي الظروف كل مرة كانت عم تقسى فيها الدنيا كان الفن عندك عم يتبلور، بكل مرة كانت عم تقسى عليها الظروف كان الحب عندك عم يكبر، وهذا الشيء يدل على شيء فبيدل قديه عندك حجم محبة كبير وصادق لكل الناس اللي حواليك. حابة اطلب منك طلب صغير يمكن انت بتعمليه بالعادة بس مو غلط اني انا ارجع اطلبه. حابة اطلب منك انه تآمني بمحبة العالم الفظيعة لك، هاي المحبة اللي خلتهم يشتروا كل التذاكر ليحضروك بكل مسارح العالم، وهي المحبة اللي ظهرت بعيون كل المذيعين والمذيعات اللي استضافوك ببرامجهم. بدي اطلب منك انه تآمني بقلبك وعقلك سوا، قلبك وعقلك اللي يوم عن يوم ولحظة عن لحظة عم يكبروا وما عم بيكون في سقف للتجديد اللي هنن عم بيقدموا. بدي اطلب منك كرمال روحها اللي بقيت مرافقتك بكل هذا الزمن اللي قطع، كرمال الذكريات اللي بتجمعكم، انك تكوني مبسوطة ومتأكدة وفرحانة بانه هاي الروح محاوطتك وهي الروح رضيانة عليكي وهي الروح فخورة فيكي للأقصى ولأكثر حد ممكن تتخيلين. احيانا الحكي بيكون نقطه ببحر الاحساس، لذلك انا هلا حاليا حاسه حالي مو قدراني اعبر كما يجب، حاسه حالي ما قدراني اوصف الشيء اللي بكن لك اياه، بس الاكيد انك انت حدا غالي كثير على قلبي وما بعرف ليش، ما بفهم السبب، يمكن لاني بحس فيكي للاقصى وبحس بكل الظروف اللي قطعتي فيها للاقصى، وبحس كمان انه ما رح نوقف هون، رح نكفي. واليوم هو اليوم العالمي للابتسامه، هو اليوم العالمي للفرح، لأنه لينا أجت بمثل هذا اليوم وعبت الدنيا كلها ياها فرح. كرمال هذا التصوف اللي بيجمعني فيكي بدي أقول له لالله اللي بيني وبينه حالة عشق إلهي كبيرة كتير، أنه يا رب خلي لي لولي الغالية وتضل بألف ألف خير وبسبعة وعشرين حزيران من كل سنة بتكبر أكتر وأكتر وبتفرح أكتر وأكتر وبيضلوا كل البشر حواليها أكتر وأكتر. الشغل بيروح وبيجي بس بيضل النجاح ثابت ما بيتغير، والحب يمكن بيوجع بس بيضل الشغف اللي مرافقه لهذا الحب دايم دوام الدهر دوام الدنيا. والأكيد إنه الذكريات اللي قطعتي فيها بالمسارح بالمقابلات بالجمعات بالروحات وبالجيات هي اللي رح تضل ثابتة لآخر العمر. من أعماق قلبي بقول لك بحبك ياسمين حناوي، قلعة حلب، 27 حزيران 2020. من بيروت للشام سلام، من بيروت وقبال للبحر والبيوت. هيدا الكيرلي كمال الموقف من بيروت من آخر مطرح كانت حفلتك فيها، من أول مطرح التقيتك فيه. صعب واحد هيك بدي دقيقتين عبر لحدا بحبه كتير وبيعني له كتير.
بس رح أجرب أختصر قد ما في. بالعادة أحيانا كتير منحب فنانين معينين، منحب أصوات، منحب أغاني، بس معك تحس الوضع مختلف وأكبر وأهم من هيك بكتير. اللي بيسمع صوتك والإبداع اللي بتقدميه، اللي بيعرف شخصيتك، كتير مرافقتي بيومياته، كتير جزء منه، لأنه هالقد الرسالة اللي بفنك تشبه شخصيتك، شخصيتك اللي مليانة محبة إيجابية وسلام. قد ايه بهالوقت نحن بحاجة لهيدا الشيء، بتجي هيك بأي شيء بتقدميه، بوجودك مثل الظهر ضوء يلي بيجي بعد العتمة. قبل لما كنت أحضر حفلاتك على الفيديوز، كنت ناطرة لحتى تجي على بيروت لحتى أحضر لك الحفلة، ولما تعرفت عليك حسيت قد ايه كنت حسك هذا الحدا القريب لو ما بعرفك، بس لأنك هالقد حدا مؤثر هالقد صادقة. حسيت لما تعرفت عليك صار في مثل إضافة على حياتي، إضافة هيك مليانة بكل شيء حلو، بكل شيء إيجابية، بكل شيء سلام. يا رب أيامك اللي جاية تحمل كل الفرح وكل السلام وكل المحبة على قد ما قلبك بيستاهل، وعلى قد ما تأثيرك هيك. بدي اقول لك شكرا على الابداع اللي بتقدمي لنا اياه، لانك هالقد صادقه، لانه دائما في اثبات معك انه الفن مش بس قضيه وكلمه، هو رساله بترافقنا، رساله بنتاثر فيها، رساله هيك بصوتك لما نسمعها بنحس انه عن جد عالم تاني، بنحس انه رحنا عن اي شيء بعيد، عن اي شيء ما حلو او اي اشياء صعبه عم نمرق فيها. عن جد معرفتي فيك انا بقول انه انحظيت فيها، وبتعني لي قد شو، وغاليه على قلبي كثير. قولي الغالية، أنا بدي أقول لك إنه بحبك كثير، بس هيك ما مفرح تاني أنا بغير جو، ومعرفتي فيكي عن جد أضافت شيء كثير كبير بحياتي، كل شيء ما حضرته هيك عبر عنه بالحكي والكلمات. أحيانا واحد عن جد محبته كبيرة للشخص بحس حاله ما قادر يعبر. الله يحميكي يا رب، وضلي دايما متألقة، وضلي دايما منورة بإبداعك، طول العمر كان لي أمر.
قيدك من شجر.